السلام عليكم خوتي، بخير ان شاء الله تكونوا لاباس. معكم مشاهد عيان، معكم مشاهد ما شاف شي حاجه. دابا كنت في ال terrain، كلشي كيسولني كيفاش قضية ديال صفروا على النشيد الوطني المغربي. OK، دابا غتعرفوا الحقيقة في دقيقه. من عند واحد. غنوقف بعدا، غادي نوقف بعدا وغادي نهضر معاكم. غتشدوا من عندي كما قلت لكم الحقيقة الرسميه. علاش؟ لانني انا مغربي مزوج جزائري وعندي ولاد مغاربة وجزائريين، يعني مستحيل خصني ما نكذبش، ما خصنيش نجي لا من المغرب لا من الجزائر. غنقول لكم الحقيقة على شكون اللي كان كيصفر ولا واش صفروا في الستاد على النشيد الوطني ولا ما صفروش. Alors نبدا لكم من الاول، ياك با عزيز؟ نبدا لهم من الاول. مني قارينا الطوموبيل، راك شفتوا la vidéo هذيك اللي صورنا. حتى الطوموبيل مشينا، شفتوا الشعب الجزائري خاوه خاوه، منا غاديين، ال gendarmes تعاونوا معنا، الرب ديال زوين بخير. كلشي كيقول لك مرحبا صح. الله الا ها هو شاهد، تا هو السيد، كلشي بخير. الشعب هازين الطرابوات ديالنا وسط خوتنا الجزائريين، وسط حي شعبي الحراش، راكم عارفين من زميرلي وغاديين à pied حتى لل terrain. المهم داكشي داز بخير، الاستقبال بخير، ال gendarmes بخير، الشعب بخير، كيتصوروا بالدرابوات. دخلنا عاوتاني، مشينا جلسنا في واحد البلاصة شويه، قلت له يلا نمشيو ال côté اللي بانوا لنا فيه المغاربة بزاف، VIP، تحت وليد الركراكي فين كانوا جالسين دوك المسؤولين وداك الشيء. مشينا خرجنا، ديك ال VIP خصها ticket واحد اخر. حنا مشينا غير شافنا واحد، غير سمعني واحد الجزائري responsable تما، غير سمعني قلت صاحبي نمشيو نشوفوا لا قدرنا ندخلوا ال VIP. هو قلنا يلا حنا ندخلوكم، قال لي راه موصينا عليكم باش المغاربة نحطهم في ال VIP، يعني ديك ال ticket صافي ماشي مشكل. هادشي اللي وقع، هادشي en détail. وصلنا دخلنا لداخل، انايا عرفتوا مع الدخلة راه الصراحه، شوف عجبك الفيديو دير like، ما عجبكش دير dislike، désabonner، abonner، ربي يسهل عليك. المهم هذه الحقيقة اخي وهذا الشيء اللي وقع. دخلنا، انا بعدا دخلت كان معايا في الاول، ما كنتيش معايا نتايا. دخلت كان معايا داك الدري اللي شفتو معايا، داك السيد. دخلنا كنسمع السينيغال السينيغال السينيغال، درت وانا نلقى نقول لكم واحد 10 ولا 15 دري صغير، 14 عام، 15 عام، تيقولوا السينيغال السينيغال وتيضحكوا زعما ديال الاستفزاز، فهمتوني؟ ديال كيستفزك وتيضحك تيطنز، دراري صغار. Alors ماشي كاملين تيقولوها شي ثلاثة فيهم وكذا، وحشمانين مساكن، راك عارفوا الوليدات، غير داكشي ديال اللعب الصغار وداكشي. المهم ريحنا، بقينا مريحين، جا معنا الشعب الجزائري بزايد، كانوا معنا تمايا كيشجعوا معنا، فرحانين، كيتعانقوا معنا ويتسالموا معنا. من بعد جا النشيد الوطني ديال السينيغال. حنا طلبنا يسكتوا كلشي. حنا مغاربة d'origine كنا كنحيي. غادي نسكتوا، لان المغاربة حنا اصلا غادي ساكتين، كلشي سكت، وزدنا حنا قلنا لهم خوت حتى واحد، حتى ديك تبقى تهضر مع صاحبك ولا تبقى دير شي حركه، كلشي سكت. راه شفتوا la vidéo البارح، كلشي ساكت. السينيغال تا هما راه خوتنا، ما كاينش فرق، كلشي هضرة خوت. اخلاق اصلا اخي كاين. Bon هادشي اللي كاين. وصلنا للنشيد الوطني المغربي، الصوت ديال الميكروفون ديال النشيد الوطني ناقص بعدا، حتى ديال السينغال ما سمعناش مزيان حنا، ما حيت واقيلا الهضرة ولا ما نعرف. عاودوا la vidéo البارح غادي تشوفوا فاش كان النشيد الوطني، ما ديك ما نبيش الاحرار ما شرق الانوار ما كناش كنسمعوها مزيان مزيان، كان كيتسمع داك الغناء ديال الجمهور بزاف، وكان شي شوية ديال التصفير من هنا وشي شوية ديال التصفار من هنايا. هذاك التصفار كان حتى كان مع خاوي كيتسمع بزاف. كانوا شي وحدين كيصفروا، وما نقولش باللي كل شيء، كانوا شي خمسة ولا ستة هكذا اللي كانوا ورانا الفوق، وانا كنت كنصور هكذا، فهمتوني؟ كان فلوغي، ندير les vlogs ديالي عادي. Alors داك التصفار ما كانش اكثر من النشيد الوطني، لدرجة انا تا خرجنا من الستاد قال لي عزيز، راه عزيز صاحبي وصلوه des audios من المغرب، قال له خويا عزيز كيفاش داك التصفار انت راك تما؟ قلنا شنو كاين؟ حنا في ال terrain وحنا ما سمعناش التصفار، ولكن ملي عاودت الفيديو كنبقى نسمع واحد شوية، parce que كان النشيد الوطني كيتسمع اكثر من داك التصفار اللي كان واحد شويه. وهاد التصفار هذا ديالاش؟ تصوروا معايا، راه هذوك اللي كانوا كيتفرجوا معنا، كيتصوروا معنا برا، كيصورنا النشيد الوطني، عطينا ال drapeau المغربي نتصوروا به، ماشي كاملين، ديك اللعبة ديال اربعة خمسة اللي كانوا، هادشي اللي بان لي. لا لا ماشي بزاف صراحه، هادشي اللي كاين اخي، قلتها لكم نقولوا الحقيقه. التعميم اخوتي لغة الجهلاء. ما كنعموش. حنا ما كنعموش، mais صراحة بالله كيف قال كريم، انا براسي في الفيديو ديالي اذا شفتو راه في اللحظة اللي تسجل الهدف الثاني. وباقي ما وصلتش من الهدف الثاني. بلاتي بلاتي، انا غادي نزيدهم. حتى انا هادي. شوفوا، راه والله القاسم تيقول لك فرحانين بينا حنا كمغاربه، ياك؟ ما كنعموش حنا كلشي. قلت لك بعدا واحد اربعة لا خمسه، انا راه عارفهم، ماشي مزعفان منهم، راه حيت عارف انا العقليه، وانا نقول لكم العقلية ديال الجزائري كيفاش دايره. دابا فرحان بك خويا، كش ما يخصك رانا هنا، ولكن المغربي ما خصوش يربح، ما خصوش. الجزائري عاوتاني هكذاك، عاوتاني في المغرب ما خصوش يربح، تربح السينيغال، تربح اثيوبيا، المهم الجزائر. المنافسة ديال الجيران. الجزائر والمغرب ما يربحوش اخويا. جيتي عندنا انت ما تربحناش وحنا ما نربحوكش، هذه هي اللي كاينه. اما هما خاي فرحانين بينا، داروا معنا الربط زوين باخر، التعامل، الضحك، النشاط، ما خصنا حتى شي حاجه. واللي كيشجع من قلبه راه كيشجع عادي، واللي كيشجع شي اللي باغيك تجي لعنده فرحان بك راه باغيك يجي فرحان بك، ولكن تبقى ديك القضية ديال ماشي نقولوا كره ولا راه زكاره. عرفتي ديك الزكاره كتكون ما بين الخوت في الدار، ديك الغيار هكذا، هادشي اللي تيكون يعني. وهاد التصفار هذا وهاد الحركات دابا كتلقى كتلبس ليش ديالي. تيكون عندك خوك كدابز معاه، ولكن لا ضربوا جيرانكم كتجي تحامي على خوك. راه هادشي اللي واقع، انا شرحتها لكم بشعبويه. تيكون عندك خوك في الدار كيتضارب معاه على ابسط الامور، ولكن الا جا شي براني كتكونوا انت وخوك ضد داك البراني. هادشي اللي واقع خوتي. راه مشى عمر stockage ديال ال carte mémoire عندي. كمل. فيديو بزاف. كيفاش كنا في الخوت اللي تيدابزوا، قلت لكم راه هادشي اللي واقع، ما نكذبش عليكم والله هادشي اللي كاين. دابا المشكل فين كاين؟ هو ان كاينين des youtubeurs ودوك اللي عندهم القنوات ديال الفتنه، كيهزوا بحال هذا الشيء هذا وكياخذوا كيأثروا به على الناس، بحال شي خمسة ولا ستة صفرو كتسمع على الشعب الجزائري كامل كيصفر. هادشي اخوت الله ما كاين بالله، هادشي اللي الصراحة هذه اللي كاينه. انا كنقول لكم من عند مغربي حضرت الماتش، وهو هذا ما عنده لا علاقة لا مع المغرب لا مع الجزائر لا والو. نقول هذا ما متزوجش كاع جزائري يا عزيز. انا مازال انا مفروض عليا نكون محايد لانه ولادي تمايا، يعني نصهم جزائري ونصهم مغربي، فهمتوني الخوت؟ يعني هذا الشيء اللي كاين. نكملوا شوف. نكملوا. واحد القضيه، كيف قال لك رانا انا حضرت وشفت بعيني نفس الشيء. انا ملي دخلت صراحة شفت المغاربة والجاليه كنتصوروا مع بعضياتنا، خوتنا، احبابنا. حتى في la vidéo ديالك ولا ديالي عاوتاني راه باين. غي كاين كانوا دراري صغار، كانوا اطفال، شناهم دراري صغار، كانوا دراري صغار في ال terrain. OK، واحد العدد ما نقدرش نحددوا هو، لان كاين اللي مع الوالديهم، كاين اللي كاين اللي كيجيو clique. عرفتي ديك ال clique اللي كتكون في الحومات ديال المشاغبين ديال الطنيز وديال البساله، هادو اللي كاينين على برا الصراحه. لقيناهم عاوتاني على برا، لقيناهم على برا كيتسنى، لقيناهم كيتسناونا. كيتسناونا. شوف، كيقول لك واحد قال لنا من هنا ما ديو حتى شي حاجه. قال عرفتي واحد واحد قالنا خوتو تنتسالموا معاه، قلنا من الجزائر، قلنا ما دي والو غاتهناو، زعما ملي خسرنا مع السينيغال. عرفتي فرحان فرحان، عرفتي غادي يطير بالفرحه. قال لك من هنا ما دي والو. علاش نضحكوا معاه؟ ومن بعد قال لك عطينا ال drapeau. من بعد قال لك عطينا ال drapeau. قال لي واش ما كانش شي تيشيرت؟ قلنا عطينا شي تيشيرت، فهمتي؟ وتيضحك، فهمتوا دابا شنو كاين اللي كاين؟ يعني هذوك الناس اللي كيستغلوا بحال هادشي راه كتاثروا على الناس العقول الضعيفه، ولكن ملي كتكون انت عايش في البلاد راه كتعرف العقليات. شتي العقلية ديال الجزائري؟ قلت لكم نهضر لكم على العقلية الجزائري بحال المغربي، هذيك اللعبة ديال السكاره وصافي، راه ما يفوتكش كما تنقولوا، ينضغك وما يسرطكش. Bon. صافي، المهم. النقطة الثانيه، كاينه واحد النقطة ضروري كنت باغي نقولها، نسيتها صاحبي. الهدف، voilà. شوفوا، هنا غادي تضحكوا بزاف. تسجل. تسجل، لا لا، ماركينا حنا المغاربه. شو دوك اللي كانوا معنا كيصفروا علينا في الاول ناضوا فرحانين معنا. كلهم. فهمتيني؟ ومني زادوا تعادلوا معنا السينيغال ناضوا النص. غير بينالتي، غير penalty. penalty تعادلوا معنا السينيغال ناضوا غير النص، ما بغاوش يفرحوا هما. مني ماركاو الواعره فين، مني خشاو عندنا السينيغال الهدف الثاني ربحونا، هما ينوضوا فرحوا، صافي. المهم المغرب ما غيدي والو من هنا من الجزائر. هادشي اللي كاين اخاي. وتيتعانقوا معنا وكيضحكوا معنا، صحابنا وخوت، وقلنا حنا هادو كيضحكوا معاك وتيقول لك راه سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. لا اله الا الله محمد. مشى لي الحوار هنايا وعق الله، تفكرت ديك الديكورات. حنا ماشي اللي وقع، راه كاين شي حاجة تقولوا زعما ديك ديال التعامل بعنصريه ولا ديك اللعبة ديك كيصفر زعما ما كارهك، ولكن كيصفر فيك حتى هو. راه تيقول لك راه عرفتي حكا واحد النقطه، تيقول لك المغربي، قال لي انتم اللي ديتوا الكاس، قال لي jamais سكتكم بعدا، قال لي شوف ال TV وهذوك، قال لي باغا تسكتوا الناس على 4 سنين اخرى، قال لي اللهم ما دي والو، قال لي حنا ما ديناش انتم ما ديوش، قال لي حنا مهنيين. وقلت له اخويا راه نفس الشعور، راه بحال بحال نتوما، بحالنا بحالكم. Bon خوت، هادشي اللي كاين وخفيف ظريف هذا الفيديو هذا، وهادشي اللي واقع. راه يقول لك الجزائري باش يقتلني انايا تيقول لك وكش ما خصك راني هنا. كاش ما خصك راني هنا، زعما لا خصك شي حاجة خويا رانا هنا. دراري صغار هذوك اللي على برا، والله الا شي ثلاثة ولا اربعة كيقول لك والله الا هانيه والله. يلا تباتوا كي الدار يلا هاني. المهم انا خوت من هنا كنقولها لكم، سمحوا ما خصناش نربحوا. انا من هنا كنقولها لكم، انا والله الا مسامحين خوتنا دنيا واخره، ولا غلطنا في حقكم سمحوا لنا، ولا غلطتوا في حقنا راه حقكم مسامحين حتى نتوما. والدنيا هانيه، الجزائري ولا المغربي راه كينضغك وما يسرطكش، راه هذه هي. اللهم انا نفضل نتقاتل مع جزائري راجل ويجيك في الوجه، وما تقاتلش مع واحد غدار وشماته ويضربك في الظهر. هادشي اللي كاين، l'essentiel كاش ما خصك انا هنا صافي. والنشيد الوطني راه غنصفروا لك عليه. يلا ان شاء الله خويا، سلامه، الله يعاونك، bye bye.